عسلامة. القصيدة متاع اليوم هي قصيدة وينكم سنين الجمر يا سمسارة للشاعر التونسي الكبير علي زمور. وينكم سنين الجمر يا سمسارة، سنين القلوب حيارة، سنين القمع بال matraque والغدارة. وينكم سنين الغمة، سنين شعبنا مذبوح سايح دمه. وينكم سنين صادروا حتى النفس والكلمة، وما خص كان يوظفوا جزارة. أنا ريتكم يشهد علي رفيقي جرذان وسط جحورها تتوارى. واش غير موقفكم واحنا قبل فريافنا نعرفكم، لدور التجمع تتسابقوا بكفوفكم، وفي كل قفة بالرفاق إشارة. وحتى التاريخ من معجمة حاذفكم، إضافة عبث في الوطن لا ثوارة. واش اللي تغير فيكم فوق اللحي زدتوا وزرعتوا لحيكم، وسط المساجد ممددة رجليكم، ومن قبل كنتوا رفاق في الخمارة. وأقسم لو يرجع بن علي ويجيكم ما عاد تلقى للحية مارة. لو يرجع ساعة لتدخلوا أفواج بيت الطاعة، وتصبح الثورة في الوطن إشاعة، يتندروا بإنجازها النبارة، ونرجع كما كنا قبل فزاعة، شيوعي سمم في العقول بأفكاره. تنرجعوا كالعادة ثوار احنا وانتم زمر قوادة، في كل يوم تقرير ولا إفادة في اليوم، ومخبر ورا مخبر يهز أخباره، مرضات للحكام ولا السادة، تقرع طبولكم وترقصوا زكارة. ليش تركبوا ثورتنا وسط المساجد تشوهوا صورتنا، وما هي غريبة تنكروا نسبتنا وتفرضوا الجزية وندفعوا الكفارة، وما هي غريبة تقوضوا دولتنا ولجل الخلافة تعلنوها إمارة. احنا اللي رجعناكم، واحنا اللي من الأحباس خرجناكم، واحنا اللي هدموا بصمودهم منفاكم، وهزموا جيوش مسلحة بحجارة، لكن خسارة كيف صدقناكم عرفش نعاودوها، ظهرتوا طوايف خاينة غدارة يا غدارة. فاش نستناو؟ فاش نستناو؟